انت ما تتمرقيش، راكي déjà مشيتي للحبس، ماشي عاد صغيرة مسكينه غتبقاي فينا ولا هادي ولا هادي. قولها بحالك بحال لالياتك هادو هي المسخه الاخرى اللي كان وجهك كان راشق غير في الكانون. بزاف عليك تكوني قرويه يا الجيفه يا العباره. الله يعطيك الدل اكثر من راكي مدلوله. الحمد لله والشكر لله، واخا دخلوني فلوس ودخلوني ملايين بقات حريوده كما هي. قال لك تدي ادوية القريطه، ادوية الصفريطه، ادوية بوبريصه. ما تحشميش، انا مركز في بلاصتك. واحد الخبيدات ديالي، مساء النور ومساء الخير ومساء التيسير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحتكم مزيان؟ كلشي هاني؟ وقسما بالله العظيم اخوتي اللي ولينا نمرقوا، ولينا نحشموا نديروا لكم هاد الفيديوهات هادو حيت كثرنا وطولنا. والله الا بالله هادشي بسال وحماض والله العظيم، ولكن راه للضرورة احكام. راه ما يمكنش الكبيدات واحد ينوض ينقدو لك وينوض يعطيه لك وانت تبقاي ساكته كتفرجي، لا يمكن. دابا الكبيده الثاني صيفطوا لي واحد الفيديو، وانا اقسم بالله العلي العظيم وانا كنسوق الحديد، الله يلكيها ليا، انا ما كنتفرج في هاد البعراويه هادي، ما كندخلش عندها كاع. الا كذبت اخوتي الله يلكيها ليا في الطريق. انا ما تنتفرج في هاد المسخه الخانزه الحامضه. راه كل مرة كيصيفطوا لي الناس في الواتساب كيقولوا لي ها انت شوفي شنو كاينه حريوده، نوضي ردي عليها، واش غتبقاي ساكته على رقبتي يا خوتي؟ بحال دابا انا جالسة يلاه فقت من النعاس، يلاه درت الماء يطيب نعمر واحد الكويز ديالاتي، اقسم بالله تصيفطوا لي ثاني هذا الفيديو. وديك المسخه تيسيري تحشمي على عراضك، وسيري تحشمي على شي عراض الا عندك شي عراض، وسيري انت دايرة الضحك في راسك. شي الضحك راه درتيه من راسك حتى رجليك، اللي دايرة راسك وعقلك يا الشارفه يا المحلابه، هازه محلابه قدامك، دايرة راسك دايرة عقلك في البنت قد حفيدتك، ما هي حتى قد بنتك، قد الحفيده ديالك يا الشارفه الاخرى يا العقروشه يا العاقيصه. انت ما بغيتيش تمرقي، ما بغيتيش تحشمي، ها تيسحب لك واش هادشي لعب ولا واش يسحب لك المخزن؟ ها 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 ورا المخزن هذاك، قولي المخزن مش اللي بيه السمن والعسل، وجمعي الوقفة الا كنتي مرخيه مشته توقدي وجمعي الوقفة، عرفي راسك شنو كديري، عرفي راسك شنو كاين. وخدامه تيسحب باقا صغيرة، الله يعطيك الدل، الله يعطيك الدل يا المدلوله الخانزه. قال لك تدير ادوية القريطه، ادوية الصفريطه، ادوية بوبريصه. ما تحشميش، انا مرقت في بلاصتك وحق الله العلي العظيم انا الا مرقت يا اختي. ولكن ملي غتجيبي انت المرقه؟ منين غتجيبي المرقه وانت هي كتعاطاي مع اختك وتعاطاي مع باك وتعاطاي مع تريكتك وتشوهوا الاسرار بيناتكم وتفارشوا بيناتكم؟ انا دائما تنقول لك الى شتي عائلتي كتعاطى، ولا شتيني انا نيت كنتعاطى مع العائلة ديالي، ولا شتيني كان نضرب في العائلة ديالي باش نطلع الادزمس، دويا المسخوطه، مسخوطه تما يا الشارفه يا الهيطوكيه. ناري يا اختي تيجي لك ولد الشينويه، اقسم بالله العظيم كيصرعك ولد الشينويه. انا جيتيني ما تنعرفش نتعاير، وحق الله العظيم انا جيتيني ما كنعرف نتعاير. انت ما تتمرقيش، واحد جوج مطلع عليا فيديو، واحد جوج مطلع علينا فيديو، انا دا احسي والله يحسن لامك بلاما ما بغيتيش تفرقينا عليك. ما عرفتيش راه واحد الحاجة، حنا راه صافي درنا انا وياكم الخط احمر. واحد الحاجة ملي كيتدخل فيها القضاء وكيدخلوا فيها الجمعيات حقوق الطفل، بنادم كيفراني ولا انت ما عندكش الفرانات؟ نسيت قول انت راكي مولفه الحبيب بيس، راكي déjà مشيتي للحبس، ماشي عاد صغيرة مسكينه غتبقاي فينا ولا هادي ولا هادي. قول راكي مشيتي déjà مولفه. ها وخدام هذيك الزرموميه، هذيك اللفعه، ديتي الطرقان، جبتي الطرقان. واختي اش درك؟ هي بنتي دات الطريق وجابت الطريق، انت اش درك؟ اش درك؟ حكمي على بناتك، شوفي على راسك شنو كاين. اش درك في بنتي؟ بنتي ياك دات الطريق وجابتها وتشوات، وفي الاخر تزوجات ولد الناس وولد عائلة تبارك الله وصل النبي. عندنا واحد النسب زبدة تيقولوا لبنتي حنا ناس مثقفين وناس واعيين، تيقولوا لبنتي وباه شتي نسيبي راه مدير المدرسة تبارك الله واعي وقاري ومثقف، وماما حتى هي تبارك الله مثقفة. باش تشوفوا الوعي كيفاش داير. تيقولوا لنا هذا انت بنتنا، حنا ما تيهمناش، حيت كل واحد عنده ماضي. راه ماشي حنا مالك نازل من السماء، راه انا عندي ماضي، انت يا المسخه عندك ماضي، هذاك عنده ماضي، هذيك عندها ماضي. راه ماشي حنا ملاك نازلين من السماء ما كنديروش الاخطاء، لا يمكن. وتيقول لي خير الخطائين التوابون. ياك بنتي طارت تعيات، ها ايوا في الاخر تزوجات على سنة الله ورسوله ودارت العرس تبارك الله وصلى على النبي، بحال تقول بنتي يلا عزبه. كيتك المدلوله يا المسخه، قهراتك بنتي ولا مالكي؟ ما كي درت لك بنتي العقص مالكي؟ دوي خدامه عليها يا هادي يا هادي يا هادي، البنت قد فخدك يا الجيفه يا العباره. الله يعطيك الدل اكثر من راكي مدلوله يا الحامضه الخانزه. انت كانت عاد براكه كتقطر عليك، نضتي درتي الضاله قلتي ما بحالي حد. قال لي الله ينجيك من المشتاق الى فاق، ولا الله ينجيك من المشتاق الى ضاق. هي ديالك نتيا. اما انا الحمد لله والشكر لله، واخا دخلوني فلوس ودخلوني ملايين، بقات حريوده كما هي بطبيعتها، عادية جدا، ما تنتكبر ما حتى شي حاجه. ها كاين بحال دابا انت يا المسخه يا السلقوطه اللي تتقولي بنتي سلقوطه، انت يا السلقوطه يا تريكت السلاقط يلي الخنز ديالكم كتنشروه في اليوتيوب مع عائلتكم. اما انا بزاف عليكم، ما عمرنا نشرنا شي حاجة ديال العائلة ديالنا كتخصنا في الخصوصيات ديالنا. عمري عايرت اختي، عمر عايرت خويا، عمر نط لمي، عمر نط هضرت في با يا تريكت السلاقط يا المسخين. نتوما اختي اللي كتنهشوا في لحمكم. اما حريوده غادا جنب الحيط، ما كاين غير ال plein في الطوموبيل وكتدور فين ما قال ليها راسها كت stationner كتحبس. كنتسارى فين بغيت وتنتفجج فين بغيت والاوتيلات 5 étoiles فين بغيت. كيتك يا المصديه المسخه كتبقاي تدوري عاد تما عا فاس ولا région فاس. ياك انت عندك ادزنس، علاش ما تخرجيش على برا وتساراي وتبرعي بحال لالياتك هادو يا المسخه الاخرى اللي كان وجهك كان راشق غير في الكانون. بزاف عليك تكوني قراويه، انت راه درتي الضحك في راسك. قال قراويه قراويه، تبارك الله حرات نويقداس ما يرضاوش ينشروا الاوساخ ديالهم في اليوتيوب. الا كاين شي حاجة زوينه، كانت شي مساريه، كانت شي حاجه زوينه، مرحبا. انا كنهضر عليا دابا. اما باش تقولي على بنتي، بنتي باقا صغيره، بنتي ما كانش عندها العقل والطايشه والمراهقه، وعافى الله عما سلف والماضي ما كنحاسبوش حنا الماضي. حنا راه كان ملي كنسوقو كنمشيو لقدام، ماشي حنا كنسوقو عينينا اللور. شنو هو العيب؟ هو العيب الا خطا وزاد بنادم في العيب، هذاك هو المصيبة الكحله، هذاك هو المصيبة الكحله. اما بنادم الا خطا ولا دار frein à main وعرف راسو راه كيغلط، وعرف راسو راه هادشي ماشي معقول، وعرف راسو راه كينضاج كيكبر وتزواج ودار دار تبارك الله وصلى على النبي وداير مشاريع ومقابل الامور ديالو. ايوا انت يا مولات المحلابه اللي قهراتك بنتي، الله يعطيك قهره. ادوي كما قالت بنتي في كلامها، كون كنتي انتي مرا حره. شوفي حريوده كي مرا حره ونص، كنهضر قد فمي قد دراعي. اي فيديو درتو كنتحمل المسؤولية ديالو. على ود انا ما كنتساب مع ناس، دائما الطاقة الايجابية، والناس كتشهد عليا. والناس نتوما المقلدين المشاهدين اللي كتموتوا على ايمان حسي، واش عمر انا في شي فيديوهات اخوتي طلعت انا تنبكي ولا كنتغبن وتنقول ايه انا خصني ولا انا محتاجه ولا عافاكم انا غادا عند ماما للسبيطار ال clinique ولا هادي ولا هادي؟ نتوما المقلدين الكبيدات، عمر انا بقيت كنبكي عامين هادي وانا في هذا العالم ديال اليوتيوب، عمري خرجت في شي فيديو كنبكي؟ واخا نكون مضروره انا ما نبكيش في اليوتيوب، اقسم بالله. واخا تكون مرشوقه فيا الجنوي ما نبكيش. علاش غنبكي؟ شنو يتشفوا فيا الاعداء؟ صافي، الدقة اللي ما تقتل تقوي. هذه هي الكلمة ديال اللي كاينه عند حريوده. اي حريوده، اي مشكل يوقع ليا، اي شي حاجة وقع ليا، كنقول الدقة اللي ما تقتل تقوي. ونبينا عليه السلام، علاش غنبقى انا نتبكي؟ انت هذاك دموع التماسيح، هذاك البكيان يا اختي، وداك التبوطيل وداك التمثيل راه معطيلك. انت اللي كل مرة خوتي المغاربة عاونوني، ديروا ليا، حقروني. ما ما عمري انا كما قلت لك المسخه، عامين هذه ما عمر طلعت في شي فيديو قلت للمشاهدين ديالي خوتي عاونوني ولا بقيت كنتخبن وتنكي. ويلي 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 ويلي، اسيري النقريطه، الله يديها لك. شوفي تلهيت معاك في التليفون، شوفي دينا اش دارت. شوفوا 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 يا كبيدات، الحلوة على مزيناتها. اسيري شوفوا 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 اخوتي، شوفوا شوفوا. هذه هي لما تيقولوا يا الكبيدات في مصر جاتي العروسة تفرح ما نقتلهاش مطرح. كتلقى دينا الحلوة اللي تشتتات ليا في الارض. واش غديروا؟ معليش، انا اصلا مسكره ما كنحتاجش الحلوة. الناس اللي كتبغي الحلوة كيطيح ليها السكر. حيدي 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 الصقعه. اري هذاك الشيء، اري سكتي، غتوسخي. انا غنضربك مامي. هانتوما اخوتي، هانتوما هانتوما، ها الفراجه ها. ايوا سيري يا امونات المحلبه، الله يلقيها لك، الله ياخذ فيك الحق. دير راسك في عقول جسام البغال وعقول العصافير هي ديالك نتيا. ايوا يا خوتي المغاربة، كنحماقوا عليكم وتنقولوا لكم شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. قسما بالله العظيم الهضرة ديال ايمان حسي كتدخل كتخرج من القلب وكتجيكم من القلب direct. ما فيا خوتي نفاق، ما كنتكبر، ما حتى شي حاجة. واحد السيدة عزيز عليها التفواج وعزيزه عليها المساريه وعزيزه عليها الطاقة ايجابية وغادا جنب الحيط، وهذا الشيء اللي كاين اخوتي. تنحماق عليكم، تنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. اجيو تشربوا معايا واحد الكويز ديال اتاي الحلوة خويا بهدلت انا هذا موت فيكم. اجي حكاية امالكي الصفريطه، حيدتي les commentaires، علاش سديتي التعاليق؟ ولكن انت مرا حره، خلي التعاليق. وبردوا ليا قلبي المغاربة، وحق الله سيروا يا المغاربه، الله يعطيكم العز فين ما كنتو، بردتوا ليا قلبي فهاد جليدانه.